السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سادتي الكرام مشاهدي قناة الإمام الحسين، حياكم الله وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم اليومي أفضل الشهور. ما زلنا وإياكم والحديث حول شهر رمضان المبارك وكيف لنا أن نستعد لاستقبال شهر رمضان وتأدية ما علينا من عبادات لنحصل على الثواب العظيم من هذا الشهر الكريم. ابتداء سادتي الكرام اسمحوا لي أن أرحب أجمل ترحيب بضيف البرنامج الدائم سماحة الشيخ حسن السلاوي الباحث في الشؤون الإسلامية. حياكم الله وأهلا ومرحبا بحضرتك. أحييك حبيبي أستاذ نزار وأحيي السادة المشاهدين جميعا. الله يعطيكم العافية. سماحة الشيخ، يعني توقفنا في الحلقة الماضية عند جزئية مهمة وأيضا مهدنا لها في الحلقات الماضية، أنه شهر رمضان المبارك هو شهر لكي نعيد به الحسابات وننطلق انطلاقة جديدة باتجاه ما أراده الله عز وجل لنا. فالبعض يستمر على هذا النهج، البعض الآخر يعود بعد أن يتوب، يعني يتوب شهر رمضان المبارك، لربما تستمر التوبة في بعض الأحيان لأشهر لأيام، بعض الأحيان مع نهاية الشهر الكريم وتنتهي وكأنه يقول هذا فراق بيني وبين التوبة وأعود لها العام القادم. تحدثنا عن أسباب يعني لهذا الموضوع. أحسنت. إذا ما ردنا ندخل في تفاصيل هذا الموضوع، وهو أنا أعتقد فيه جوانب نفسية، جوانب اجتماعية، جوانب عقائدية، وكثيرة هي الجوانب فيها، أيهما أخطر وأيهما يؤدي إلى العودة السريعة مرة أخرى إلى الذنب؟ أحسنتم كثيرا راعي الأستاذ نزار، وأحييك واقعا وأحيي السادة المشاهدين الأكارم. شكرا لكم بهذا البرنامج المبارك إن شاء الله تعالى. الله يعطيكم العافية. وبهذه الليالي المباركة وآخر ليالي شهر شعبان ونحن على أعتاب شهر رمضان، شهر الله تبارك وتعالى اللي له المكانة وله العظمة عند الله عز وجل، وهو أفضل الشهور ولياليه أفضل الليالي وساعات أفضل الساعات وأيام أفضل الأيام، وله المكانة وواقعا والعظمة عند الله عز وجل، وهو فرصة للإنسان، فرصة متآتية للإنسان المؤمن والمؤمنة على أن ينطلق من هذا الشهر الفضيل نحو الله انطلاقة صحيحة وسليمة. كما ذكرت واقعا أقول مسألة رجوع الإنسان للذنب بعد التوبة، وأسلفنا وذكرنا على أنه الشيطان إذ مترصد للإنسان ويريد أن يوقع بالإنسان بطريقة وأخرى وبأسلوب ربما يتلون للإنسان بأساليب مختلفة وبأشكال مختلفة وبطرق مختلفة وملتوية من أجل أن يوقع بالإنسان، شاء ما أبى. يظل كأنه مثلا إجاب هالشكل وهاللون، ما إجا وياه فرضا، إجاب لون آخر. هذا لذلك يكون الإنسان يحذر واقعا، كأنه باللون الآخر ما إجا الإنسان مع الشيطان يجيب لون ثالث وهكذا رابع وخامس إلى أن يوقع بالإنسان. وبالتالي هنا الإنسان قلت لك كون يلتفت وكون يصغي واقعا لمكائد إبليس، مكائد الشيطان، وغرضه وغايته أن يوقع بالإنسان، حيث يقول له أحسنت لأقعدن لهم صراطك المستقيم. خذ صراط، ايش قد القضية أنه حساسة ودقيقة جدا، ايش قد دقيق. الشيطان هكذا يقول لله عز وجل لا أقعدن لهم صراطك المستقيم، لا أغوينهم أجمعين، بعد ذلك يستثني إلا عبادك منهم المخلصين. وبالنتيجة هسه الأنبياء والرسل الأئمة صلوات الله ذولا يدخلون بخانة المخلصين. هسه البعض يفرق بين مخلصين مع ما قال مخلصين، تلاحظون لا أقعدن لهم أجمعين إلا عبادك كذا هالشيء المخلص، أو لا أغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين، ما قال المخلصين وإنما بفتح اللام المخلصين. هنا بعد يفرقون على أنه أكو مخلص وأكو مخلص. تلاحظون المخلص ممكن تكون عنده بعض الأعمال لله عز وجل، يتقرب بعض الأعمال لله، والبعض لا ما يتقرب بها لله. تلاحظون المخلصين لا، كل حركاته سكناته أفعاله ما يقدمه هو مخلص لله عز وجل، هو المعصوم سلام الله تعالى عليه. فبالنتيجة تشوف أنه
كل هاي التحديات وكل هاللغة واللهجة ونحن مقبلون على شهر الله عز وجل، أقول لابد أن يلتفت المؤمن وتلتفت المؤمنة لأجل أن واقعا ما يصيبنا أقول الخزي أمام الله عز وجل، بأن نفشل بهذا الاختبار والامتحان أمام يعني إرادتنا الموجودة عندنا. الله عز وجل خو يصرح ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. تلاحظون النجدين طريق الخير والشر يعرفن الإنسان. الله عز وجل في داخل الإنسان تلاحظون أكو طريق يعني واقعا مثل ما يعبر ونفس وما فألهمها فجورها وتقواها. الجنبة أقول الرحمانية موجودة، الجنبة الشيطانية ممكن تكون موجودة. الإنسان لم يجبر آنذاك على تصرفاته أو على حركاته أو على أفعاله حتى ندخل في طور المجبرة أو طور المفوضة المعتزلة وغيرهم. فبالنتيجة الإنسان خير، وبالنتيجة الله تبارك وتعالى خير الإنسان، أكو طريق خير طريق شر، وأنت لمن تختار. هذا من جانب آخر. شوف الأئمة صلوات الله عليهم حذروا واقعا، يعني النبي صلى الله عليه وآله وسلم طالما حذر من الشيطان، وعلى أن لا نصل لهذه المرحلة بأننا نتوب ونرجع للذنب. احنا اليوم فرصتنا الكبيرة أستاذ نزار هو شهر رمضان اللي هو أفضل الشهور، لأجل واقعا أن تكون انطلاقتنا انطلاقة حقيقية، مو انطلاقة مزيفة ولا انطلاقة كلاسيكية ولا انطلاقة متلونة أو منافقة، لا انطلاقة حقيقية. أقول لأنه الإنسان واقعا أنه يعرف أن من بعد هذه الدنيا موت وحساب وقبر وإلى آخره. تسمح لي بجزئية هنا، أنا آسف إذا لربما أقطع سلسلة أفكار حضرتك، لكن ذكرت بأنه توبة لا تكون كذا لا تكون كذا لا تكون منافقة لا تكون غيرها، وبالتالي عندما نتحدث عن النفاق وهو مذموم جدا في القرآن الكريم وتحدث عنه النبي الكريم والمعصوم بمواقف كثيرة، يعلم بشيء ويصنع شيء آخر. لكن الكثير من الأشخاص يصومون شهر رمضان المبارك وهم بنية خالصة أن يصوموا شهر رمضان المبارك، يؤدوه ولا لربما ليس لهم أو ليس لديهم فكرة بأنه سيعودون، لكنهم عادوا يدخلون في هذه الخانة، خانة النفاق. بس هذه الجزئية ردت حتما أقول يعني اللي أقوله يعني هو معناه أنه الإنسان راح يكون له أكثر من وجه. هو النفاق شنو؟ النفاق شنو؟ أنه يكون الإنسان بطريقة أو بمنهج أو بأسلوب أو بفعل من الأفعال كأنه إلى مو فد وجه واحد، إلى فد وجهين، بغض النظر إذا كان قاصدا أو لم يكن قاصدا. أحسنتم. هسه إذا كان خلينا نقول هسه ما قاصد، معذور، جاهل، وهذا حكمه يختلف. أما الإنسان القاصد واللي يعرف ويعلم بمساوئ المعصية، يعلم بمساوئ ترك هذه الطاعة، يعلم بمساوئ ارتكاب هذه الرذيلة، يدري. وأعتقد أن يسلفت سابقا قلت أنه يعني ليس من الممكن أقول اليوم بهذا الوقت الحالي أن نعبر عن إنسان ما يفتهم أو ما يعرف أو جاهل أو غايب عنا كأنه غايب عنا الحلال والحرام. الكل يعلم والكل يعرف واقعا بكل الأمور وتفاصيل الأمور. ولذلك أقول أن الأئمة صلوات الله عليهم أجمعين ما تركوا الأمور وكأنه يعني بعبارتنا حبلها على لا بينوا ووضحوا وترجموا القرآن وأوصلوا واقعا للإنسان. تلاحظون كل ما فيه مصلحته وبينوا للإنسان ما فيه أذيته. لذلك أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه يعني بلحظاته الأخيرة كانت له عدة وصايا اللي ذكرها الإمام. أكد الإمام صلوات الله وسلامه عليه: الله الله بالصلاة فإنها عمود دينكم، الله الله بالصيام فإنه جنة من النار، الله الله بالأيتام فلا يضيع بحضرتكم، الله الله بالقرآن لا يسبقنكم بالعمل به غيركم. تلاحظون وهكذا من ضمن عليكم بنظم أمركم تقوى الله، تفاصيل كثيرة ذكرها الإمام صلوات الله وسلامه عليه وهو على فراش الموت بلحظاته الأخيرة صلوات الله وسلامه عليه. واحدة من الأمور المهمة قال: إن أخوف ما أخاف عليكم اثنتان. أخوف ما أخاف عليكم اثنتان: اتباع الهوى وطول الأمل. واقعا جدا أنه الأمر الأول خطير والآخر أخطر. تلاحظون اتباع الهوى
وطول الأمل. يبدي الإمام يفصل، قال فأما اتباع الهوى فيصد عن الحق. إذا الإنسان ابتعد عن جادة الحق خلاص بقى كل معصية، كل أنه إثم، كل ذنوب. بالنتيجة الهوى، أفرأيت الذي اتخذ إلهه هواه. تلاحظون ممكن الإنسان ما يطيع الشيطان، ما يعبد الشيطان، أكو فد رتبة أعلى من الشيطان اللي هي الهوى. تلاحظون نعم ممكن بدعم بإسناد من الشيطان ممكن هكذا نعبر. القرآن يقول ما كأنه اتبع كأنه مثلا الشيطان أو كأنه فرضا عبد الشيطان. أفرأيت الذي اتخذ إلهه هواه. هنا الهوى يصد عن الحق. قال وأما طول الأمل فينسي الآخرة. هنا يبدي الإنسان يسوف، أنا اليوم كأنه أذنبت، كون أعود للتوبة، كون أستغفر، كون تصيبني الندامة على ما صنعت. قال فأما طول الأمل فينسي الآخرة. خليني كأنه أتناسى الآخرة. هو هذا البعض أقول سبب أنه عودته للمعصية وترك للطاعة أنه يتناسى أو ينسى الآخرة ولا يفكر بالآخرة. إلى أن يكمل الإمام حديثه يقول ألا وإن الدنيا قد ولت حذاء صبابة كصبابة الإناء. يعني الإناء فيه قليل من الماء، يمثل الدنيا كهذه الصبابة. الإمام صلوات الله وسلامه عليه ولت حذاء صبابة كصبابة الإناء وقد اصطبها صابها. ألا وإن الآخرة قد أقبلت إليكم ولكل منهما بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا. اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. إبليس نادى الأبالسة من نزلت هذه الآية الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله، هاي الآية. فنادى الأبالسة جمعهم فقال لهم أي منكم لهذه الآية وأيكم لهذه الآية. قام له قسم من الأبالسة قال له أنا لهذه الآية بالنساء، قال له أنت لست لها. قام قسم آخر قال له أنا لها. قال بما؟ قال بالأموال، أغري بالأموال وإلى آخره. قال أنت لست لها. قام قسم ثالث قال أنا لها أو أنا له في مسألة الوجاهة وإلى آخره. قال له أنت لست لها. إلى أن قام الوسواس الخناس قال أنا له. قال بما أنت لها؟ قال بطول الأمل. الآية الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم. الشيطان يريد يوصل لهذا الحد ويقطع. فعل الفاحشة، ظلم نفسه، ما يريد يذكر الله عز وجل. قال له أنا أخليه، أنا لها، أنا أخليه يسوف. أنت فعلت فاحشة، ظلمت نفسك، تمام، بس مو اليوم تتوب. بعدك شباب، بعدك قوي، عندك حيل، أنت تلعب في كأنه حديد وإلى آخره، عندك جسم، عندك عضلات إلى آخره، بعدك أنه صحتك تمام، عندك مجال. باكر اجى باكر، لا بعد فد أسبوع، خذ راحتك. اجى الأسبوع، بعد شهر، وتسويف يستمر، وهذا من الشيطان. تلاحظون ولذلك الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ليس فقط أنه من الجن، وإنما ربما هو بشر ولكن داخل شيطان. إنسان. هذا الحديث بعدك شباب، بعدك حيلك، بعد وقت. جميل. هذا الحديث يأتي من ربما في بعض الأحيان من صديق ويأتي. ولذلك القرآن أشار، لاحظون، من الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ليس فقط من الجن اللي هو الشيطان المعهود والمعروف. لا من الناس أيضا اللي خارج ظاهره إنسان ولكن داخل شيطان، اللي يريد يجر عباد الله، يجرهم للمعصية ويبعدهم عن الطاعة. تلاحظون وربما الكثير واقعا نحن مقبلون على شهر رمضان، هذا يجيك يقول لك هسه شنو على شنو الصيام؟ تعال هالمحرمات، هالموبقات، خلينا نسوي هاي الرذيلة، خلينا نسوي هذا المنكر، وهكذا. وإذا البعض يعرض عن الصيام ويترك الطاعة ويترك مسألة الانطلاقة الحقيقية لله عز وجل لأجل أن يغير ذاتا ويغير هذه الذات اللي ربما ارتكبت ما ارتكبت، بالنتيجة يروح يمشي وراء فلان وراء علان وإلى آخره، ويبقى الإنسان واقعا أقول بالحضيض إلى أن يأتيه الموت. تلاحظون إذا أن يجي الموت، وبالنتيجة يبقى الإنسان بعد شنو؟ يعض الأنامل، يقول ارجعوني لعلي أعمل صالحا. الله يقول لك كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. بعد خلاص ما فادك للموعظة، أنبياء، رسل، أئمة، صالحين، علماء. تلاحظون هاي الفضائيات اللي تتحدث وتقول لك تبين لك، كل هاي ما صارت رادعية للإنسان، وبالنتيجة توقف للإنسان عن مسألة ما يرتكب وما يصنع،
ومسألة ترك للطاعات وللواجبات. خلاص الله يقول لك كل هاي الحجج، لله الحجة البالغة، كل هاي الحجج ما صابت لك المسألة مثل ما عبرت ليلة البارحة أنه الصدمة للإنسان حتى يرجع لرشده، بالنتيجة يبقى الإنسان في ما كأنه يأمل هو أن يكون عليه واقعا، وبما أغراه الشيطان على أن يصل إلى ذلك. أحسنتم سماحة الشيخ. والشيء يذكر بما يتعلق بمفهوم الصدمة. اليوم كنت في إحدى محافظاتنا الحبيبة، وهي لربما تتهيأ كما تتهيأ المحافظات الأخرى لشهر رمضان المبارك. هنالك لربما فريق، هنالك مبادرة، أشخاص عاملين على أسلوب لطيف جدا، قطع طابعيها وموزعيها بالشوارع. شفت أكثر من قطعة في تلك المحافظة. مضمونها هذا مضمونها، هواي تابوا أنت شنو أخبارك؟ جميل، لطيفة، جميل. هواي تابوا أنت شنو أخبارك؟ الكلام لنفسي. أحسنت. يعني القافلة تسير، والأشهر تسير، والأيام لا تعود. أيها الإنسان، ألا آن الأوان للتوبة؟ أحسنت. فبالتالي هذا الموضوع يحتاج إلى صدمة حتما. واقعا أقول يعني مثل ما تفضلت، يحتاج إلى صدمة، ويحتاج إلى نعبر أنه الإنسان يتدارك نفسه ويراجع شوي حساباته. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. أما آن الأوان للإنسان أن يتوقف عما يرتكب، عما يصنع، عما يفعل، عما يقول، عما ينظر إليه. وهكذا أما آن للإنسان أن يكف يده عن المحرمات، أما آن للإنسان أن يكف قدمه عن المسير إلى المعاصي والموبقات. آن الأوان للإنسان أقول خلاص، اللي قاعد تشوفه أنه الناس يمشي بالشارع سقط وإذا به ميت، بالسيارة وإذا به ميت، بالليل وإذا أنه بعد ما يوقظ ذلك الإنسان وإذا يجدوه ميت. ولا يفرق، أن الموت لا يفرق بين صغير ولا بين كبير ولا بين شاب ولا بين عجوز ولا بين شيخ أبدا. تشوف أنه تدخل للمقبرة تشوف فلان عمره 5 سنوات ومات، فلان 10 سنوات ومات، فلان 20 سنة ومات، فلان 30 40 50 60. أقول هذا ما يكفي للإنسان أن تكون رادعية واقعا، وكأنه يتوقف عما يرتكب ويرجع لرشده ويعود، أنه أقول يعود إلى ما كأنه أراده الله له من الكمال ومن الخير ومن السعادة. الله ما خلقنا لكي نرتكب المعاصي والموبقات، الله ما خلقنا لأجل أن نقع في شبائك الشيطان. نعم في الدنيا اختبار، في الدنيا امتحان، ولكن يبقى أنه يعود الأمر أن الإنسان لابد أن يكون واعز من داخله، تلاحظون محركية من داخله، بأن يعود إلى رشده. يقول أنه يصفن هسه ويا نفسه شوية، يصفن ويا نفسه شوية، يقول أنه خلاص كافي أنه أنا. فبالنتيجة البعض يعني ربما يلتفت واقعا، لا ونشوف احنا، أنا قاعد ألاحظ بعض شبابنا الأحبة الغيارة، بعض المؤمنات الفاضلات، لا يصيبها التدارك، ومن خلال ربما كلمة حديث رواية آية يسمعها ممكن تكون له رادعية واقعا، وممكن لا يقول أنا غيرت مسيرتي. وإذا الكثير أسمع من شبابنا وأحبتنا يقول لشيخنا أنه أنا كنت منهمك ببعض المحرمات، منهمك ببعض الرذائل، منهمك ببعض الموبقات، كنت تارك للطاعات. أقول له خلاص، الله تبارك وتعالى فاتح باب التوبة على مصراعيها ويستقبل عباده. إن الله هسه نجيب لغة المحبة واقعا، وأشير لهذه اللغة، أجد أن القرآن جميل، وكل ما في القرآن جميل واقعا. أنه شوف لغة المحبة عند الله عز وجل، مرة يعبر إن الله يحب التوابين، تلاحظون، ويحب المتطهرين، الله يحب الصابرين، الله يحب الصادقين تبارك وتعالى. بالنتيجة الإنسان اللي يتوب يدخل في محبوبية الله عز وجل. ليش؟ لأنه أعرض عن سيرة وتحدى الشيطان وتغلب على الشيطان، وبالنتيجة رجع لرشده ورجع إلى خط كأنه الصالحين والمؤمنين، وبالنتيجة صار إنسان مستقيم، إنسان سوي. وهذا هو المأمول من الإنسان الشاب المؤمن، وكذا المؤمنة. سماحة الشيخ، يعني عندما نتحدث أيضا عن هذا الموضوع نتحدث هنالك مراتب لربما إلى المعصية، وبعض الأحيان الأشخاص يعني نسأل من الله العافية،
وصلوا إلى مراتب حقيقة بالمعصية كبيرة، فيعتقد أنه لا طريق للعودة. والقرآن الكريم هنا والله عز وجل تحدث عن هؤلاء وقال يعني وتحدث عن الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا حسن عن من رحمة الله، حسنت. إن الله يغفر الذنوب جميعا. فبالتالي هي جاهزية غفران الذنوب وفرص غفران الذنوب متاحة في كل وقت، لكن نتحدث عن هذا الموضوع سماحة الشيخ بعد أن نذهب إلى كارت رمضاني يتحدث أيضا عن تفاصيل شهر رمضان، ومن ثم نعود مرة أخرى سادتي الكرام بعد هذا الكارت الرمضاني. لنا عودة، فابقوا معنا. أيها الناس، إن أنفسكم مرهونة بأعمالكم، ففكوها باستغفاركم، وظهوركم ثقيلة من أوزاركم، فخففوا عنها بطول سجودكم، واعلموا أن الله أقسم بعزته ألا يعذب المصلين والساجدين، وألا يروعهم بالنار يوم يقوم الناس لرب العالمين. حياكم الله سادتي الكرام مرة أخرى. هذه عودة لأفضل الشهور، وأرحب أجمل الترحيب بسماحة الشيخ حسن السيلاوي الباحث الإسلامي. حياكم الله سماحة الشيخ. حياكم الله وإياكم. الله يعطيكم العافية. لمن وصل لهذه المراحل في المعصية ويعتقد وحاشا لله أن لا يعني يغفر له إذا ما تاب توبة نصوحة، كيف يمكن أن نوجه الحديث لهؤلاء؟ يعني واقعا أنا ذكرت يعني أن الله عز وجل لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك. نستثني جنبة الشرك بالله عز وجل، وما دون ذلك هسه هم من غض الطرف عن مسألة حقوق الناس. طبعا هاي الأمر الله يذهب إلى هذا. أحسنت. تبقى مسألة حقوق الناس، حقوق العباد، يعني تعديت على هذا وكأنه هذا مثلا في ذمته أو في ذمتك كأنه له حقوق إلى آخره. حقوق الناس هذا أمر، أما القضايا اللي بينك وبين الله عز وجل لا. الله عز وجل فاتح باب التوبة، ومسألة القنوط أيضا من رحمة الله تبارك وتعالى بحد ذات هذا إثم ومعصية، أن رحمة الله وسعت كل شيء تبارك وتعالى. يعني إحنا البعض هكذا أنه نبين له على أنه ترى مسألة الله عز وجل يعني ما أوصل إلى مسألة التهويل هذا، وأن الله مو عبر بهالتعبير هذا أنه مثل ما يعبرون أنه 4 أرهاب وكذا. لا لا جيد. الله عز وجل رحيم تبارك رؤوف. واقعا ملء السماء اللي ملأ هاي السماء والأرض ملأها رحمة تبارك وتعالى. وبالنتيجة نعم هسه على العاصي، على الذي يستمر بطغيانه وجوره ولا تكون له كأنه مسألة جنبة رجعة، لا لا طبعا أخوي يكون شديد العقاب تبارك وتعالى. بالنتيجة أن الإنسان لا يصل لهذه المرحلة ولهذه الرتبة على أنه يقنط من رحمة الله، وأن الله عز وجل فتح أبواب رحمته وفتح أبواب التوبة لعباده، فمن شاء فليتفضل فليدخل واقعا من هذه الباب. لاحظون. واللي لا والله كانه يقول لك أنا أريد أبقى على هاي، بالنتيجة أكو حساب وأكو عقاب وأكو جهنم، ويوم القيامة أكو وقفة، وبالتالي يبقى الإنسان ما ينفعه أنا ذاك شيء واقعا، حتى استبداده بمسألة رأيه. أو أقول المعصية هكذا أنه ممكن تجر الإنسان إلى متاهات ويقع في متاهات لا تحمد عقباها. جيد. سمعت الشيخ يعني الأثر الوضعي للمعصية، يعني أكيد يعني عندما نتحدث عن معصية فبالتالي هنالك هذا الأثر الدنيوي وهنالك الأثر ما بعد الموت. هذا مفردات كثيرة ربما البعض يتحدث عنها عن موضوعات ما بعد الموت، من باب يشككون، من باب يعني لا يأخذون الأمور على محاملها الحقيقية. هسه لا نتحدث عن هذا الموضوع، لكن في الدنيا هنالك أشخاص يرتكبون معصية معينة، يرتكبون تصرف بعيد عن التعاليم الإسلامية، لكن تشاهد حياتهم يعني طبيعية، من باب الرزق مرزوقين، من باب التوفيق موفقين، هذه الأمور. فبالتالي مثل ما احنا تحدثنا في حلقة من الحلقات بأنه
الإنسان يجب أن يكون قدوة حسنة لأهله وعائلته، أيضا هؤلاء يمثلون قدوة غير مباشرة للأشخاص. يقول بأنه إذا كان هذا التصرف يعني يغضب الله عز وجل، فالله بيده الأرزاق، لماذا رزق فلان وهو بيده الأرزاق وهو هذا الشخص عمل كذا وكذا وكذا. فبالتالي ربما هذا العمل شيخ حسن يحذرني من عنده، وفلان يذكر لي اياه، وشيخ فلان وسيد فلان يذكر لي اياه، والوجيه بالمنطقة يذكر لي اياه، بس أنا كواقع عملي أشوف الله عز وجل دا يرزق هذا ودا يوفقه ودا. فهذه الجزئية كيف ممكن أنه نتعامل ونتعاطى وياها؟ يعني للحظة شوف القرآن ما ترك شيء إلا وبين ووضح. يعني هسه أريد أقرب الفكرة أن إبليس الله تبارك وتعالى يعلم بإبليس ماذا سيصنع وما يعلم. مؤكد يقول لي يعلم تبارك وتعالى. إذا كان يعلم، ومن خلال الآيات اللي ذكرناها تحدي إبليس للسماء، إذا كان يعلم لما لم يقسم ظهر إبليس هم يخلصنا من شر إلى آخره. ليش أبقى ويريح العباد، ويريح العباد. أحسنت. واستجابة لطلب إبليس كان طلب من الله عز وجل، فقال رب انظرني إلى يوم يبعثون. طلب قال إنك من المنظرين. الله استجاب لإبليس وكأنه قال له إنك من المنظرين، وإن كان يعني ليس فقط إبليس منظر، وإنما هنالك عدة من المنظرين واقعا موجود ذكرهم يعني وفق ثقافة الأئمة صلوات الله عليهم أجمعين. بالنتيجة هذا جانب آخر الله يريد يختبر الإنسان، يمتحن الإنسان. جانب ثالث مسألة أن الله عز وجل يغدق على هذا الإنسان النعم ويفض على ذلك الإنسان الرزق والخير والبركات وإلى آخره، إلى أن يشوف هذا الإنسان هسه إن صاب كأنه وصل مرحلة أنه رجع بها ونعمته. ما رجع، هذه كلها لها حساب خاص. تلاحظون القرآن أشار إنما نملي لهم، تشبهون الآية نملي لهم ليزدادوا إثما، فتتفاقم القضية وتتضاعف القضية. الإنسان هو مو صح يعترض أنه الله أنا كل شيء ما مسوي، أنا مستقيم، أنا ملتزم، أنا مطيع، وبالتالي فلان كل معاصي ذنوب كذا وإذا أثر الأثرياء. هذا مو صح واقعا. الإنسان يتكلم بهذه اللغة وهذه اللهجة. الله حكيم تبارك وتعالى. ممكن أنت أيها الإنسان إذا الله أغدق عليك وأعطاك ربما تتحول كأنه أنت أكثر من هذا الإنسان لحكمة الله أو لرحمة الله بك. أقول واقعا لرحمة الله بك، فأشكر الله عز وجل على الحال اللي أنا بي. ربما أنا إذا كانوا أغدق علي كما أغدق على فلان، ممكن أنا راح أشق طريق يعني ثالث وكأنه أتجاوز هذا وأعبر هذا الإنسان. ولذلك الله بحكمته ممكن يعني يرأف بهذا الإنسان، وهذا يكون لنا عبرة. هسه أكو قدوة هم سلبية وأكو قدوة إيجابية. لاحظون. فبالنتيجة أعتبر من هذا الإنسان واقعا، وأن هذا الإنسان يعني ما يعني تشوف أنه عقابه حسابه يكون وخيم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما. فالكافر الآن المشرك العاصي تشوفه أنه منهمك بالمحرمات، وإذا بركات الله عز وجل خيرات الله عز وجل موجودة. هو القرآن أشار لذلك، وهذا اختبار وزيادة للمعصية وزيادة للإثم وزيادة للحساب على ذلك الإنسان. أما أنا اللي بيها من نعمة أشكر الله على ذلك. وإلا شوف محمد وآل محمد صلوات الله تعالى عليهم أجمعين كان بإمكانهم يحولون التراب إلى ذهب. النبي صلى الله عليه وسلم هو يدخل علي بن أبي طالب إلى داره إلى بيته ويقول لفاطمة الزهراء شنو اللي عندنا من غداء مثلا، تقول له لا يوجد شيء عندنا أبا الحسن. تلاحظون يعني مثل علي بن أبي طالب عليه السلام، فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صديقة الكبرى، وإذا تقول له ما عندنا فرد شيء، ما نملك فرد شيء، كذا واحد يجي لنا بمد إيده يقول له ما عندي فرد شيء، روح لعلي بن أبي طالب. تلاحظون وهكذا هذا بالنتيجة بإمكانه جبرائيل يقول للنبي، يقول له لو شئت لجعلنا التراب اللي تحت أقدامك ذهب يا رسول الله. تلاحظون بالنتيجة النبي يقول له لا ما أريد، ما يطلب هذا ولا يريد هذا. دولة كانوا بالإمكان أيضا هم يعترض، يقول أنا ليش كذا أكون عندي وإلى آخره. كانوا يعرفوا ونظروا إلى الدنيا بالنظرة الدونية. تلاحظون ولم تساوي عندهم شيء. هاي الأموال والأملاك وغيرها كلها أقول أنها مجرد وسيلة وسبب بسيط جدا، أقول على المستوى الدنيوي لا أكثر. نعم
أكو بهم أصحاب خير ميسورين، الله عز وجل أغدق عليهم، عدهم كأنه الاستقامة وعدهم الدين، وكذلك يعني يد خير وبركة على الناس، ويعني ينفقوا ويعطوا ويبذلوا، نعم. ويتصدقوا، وهذا يحسب لهم. أكيد. سمحت الشيخ، إذا يعني تحدثنا عن هذا الموضوع، موضوعات العبادة طبعا، ويعني فكرة العبادة، نرجع إلى أصل الخلق. هو السؤال هنا، الإنسان هو يتعاجز في بعض الأحيان، يستكثر يعني موضوعات العبادة، ولا هي أو ترك المعصية يعني لربما يعني لا نتحدث عن عبادة، نتحدث عن ترك معصية هسه من باب أولى، ومن ثم التحول عن هذا اللي جانب العبادة. أصل خلق الإنسان هو بالنص القرآني ألم يكن للعبادة؟ بلي، أحسنت. وبالتالي إذا ما تحدثنا أنه الأصل هو العبادة، أيضا من باب أولى هو ترك المعصية. جميل. فعبادة ومعصية عند الإنسان نفسه في الوقت نفسه أضداد لا يمكن أن يجتمعان. بلي أخو، طبعا أحسنتم، يعني جميل جدا. وإحنا اللي لحظة هسه الحكمة من وجود الخلق وخلق الخلق، أكو عدة حكم طبعا تذكر. واحدة من هذه الحكم لأجل إبراز وإظهار الكمال الإلهي. جيد. اليوم الإنسان اللي كأنه عنده يعني فد صنعة معينة، سوى له فد صنعة معينة، بنى له مهندس، بنى له فد دار كذا، هذا اللي صنع سيارة، يحب الناس تطلع على هذه الصنعة، وإلا لو كانه ماكو جدوى يخليها جوة يخزنها ويضمها وكذا وما حد يشوفها إلى أن تنتهي، فيحب يظهرها للمجتمع حتى الناس تطلع. الله خلق هذا الكون بأسره وهذا النظام الدقيق، وكأنه فرضا لأجل أن يظهر كماله تبارك وتعالى خلق الخلق. واحدة من الحكم أقول جيد. لأجل أن يظهر كماله خلق الخلق. واحدة من الحكم الأخرى هي مسألة العبادة. عبادة، مثل ما تفضلت، ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. تلاحظون بالنتيجة أنه من خلال العبادة تكامل للإنسان، تكامل للفرد. الله غني عن عبادة الإنسان، الله تبارك وتعالى ما محتاج للإنسان، فضلا عن مسألة ما يصدر من الإنسان جيد. وما ينتجه الإنسان. فبالنتيجة أن الله كأنه نظر على أن في العبادة تكامل للإنسان، في العبادة نقلة نوعية للإنسان، تطور للإنسان، انفتاح للإنسان، وهكذا على المستوى أقول الاجتماعي، على المستوى الذاتي، على المستوى الأسري، على كل المستويات، أن في مسألة العبادة تطور، تقدم، ازدهار، تلاحظون نظام إلى آخره. فلذلك الله خلق الجن والإنس حتى يعبدوه. طبعا وجنبة أخرى، اليوم الإنسان اللي يحسن إليك، يتفضل عليك، ترد هذا أنه إما بالمساواة أو كأنه بالأكثر، ترد عليه الجميل. تلاحظ فأنه الله خلقنا، أخرجنا من العدم إلى الوجود، وأن الوجود أشرف من العدم، وبالنتيجة مقابل هذا وهي العطاءات الإلهية يحتاج أن نقدم فرد شيء لله عز وجل، كأنه أبسط شيء نقدمه لله هي هاي العبادة. شنو مقدمين إحنا لله تبارك وتعالى؟ الحكمة الثالثة من خلق الخلق وإيجاد الخلق هو لأجل المعرفة. المعرفة، حديث القدسي عن الله تبارك وتعالى: كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أعرف فخلقت الخلق لكي أعرف. المعرفة هسه هنا يفصلون هاي تفصيلة على أنه أي خلق خلقهم الله لأجل أن يعرف من خلالهم. لذلك كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أعرف فخلقت الخلق لكي أعرف. جيد. يقسمون أكو خلق كامل وأكو خلق ناقص. خلق الناقص أنا وأمثالي كأنه ما معصومين، خلق الكامل اللي هو المعصوم. جيد. محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. فخلقت الخلق أي خلقت الخلق الكامل، فمن خلال الخلق الكامل يعرف الله. بكم عرف الله، بكم عبد الله. الأدلة. أحسنت، الأدلة على الله عز وجل. كانوا يعلمون الملائكة التسبيح والتقديس لله عز وجل، ملائكة تتعلم منهم صلوات الله تعالى عليهم أجمعين. فأقول الحكمة الثالثة مسألة خلق الخلق. لما؟ واحدة من هاي الحكم اللي هي معرفة الله من خلال، تلاحظون، الخلق الكامل اللي هو المعصوم صلوات الله عليه.
والجنبة الرابعة لأجل مثل ما ذكرنا قبل قليل مسألة الاختبار، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. هذا جانب جدا مهم واقعا. قل اعملوا فسيرى الله عملكم أيكم أحسن عملا. بالنتيجة خلق الموت والحياة كلها بأسرها، وجود كله لأجل الابتلاء ولأجل أن يعرف الله عز وجل ويطلع على أنه أينا أحسن عملا. اليوم من ضمن الأشياء اللي لابد أن نحسن واقعا نحسنها وأن نتقنها اللي هو فريضة الصيام. هذا الشهر الفضيل وما هي إلا أيام أقول وساعات تفصلنا عن كأنه شهر رمضان. أقول واقعا أنه حتى نكون من المقبولين عند الله عز وجل، حتى تكون واقعا أنه بأحسن الأعمال إحنا نكون. والنبي صلى الله عليه وسلم بخطبته بين أن أعمالكم مقبولة، خطبته في استقبال شهر رمضان، دعاءكم مستجاب، تلاحظون نومكم عبادة إلى آخره. بالنتيجة خطبة النبي صلى الله عليه وسلم ومضامينها عالية المضامين. بالنتيجة من خلال شهر رمضان ممكن تكون انطلاقة جميلة جدا حتى نكون بأحسن الأعمال. تلاحظون وإذا كنا بأحسن الأعمال راح هنا نكون بمرأة ومنظر من السماء، ملائكة تقيد وتسجل، تلاحظون كرام كاتبين. هاي فرصتنا الكبيرة جدا، تلاحظون العظيمة، حتى ننطلق وحتى جديدة. نكون عند الله عز وجل باللي نأمل واللي نريده إن شاء الله. أحسنتم. سمعت الشيخ يعني للحديث تتمة، لكن قبل أن أدخل في تفصيلة جديدة أود أن أنوه للسادة المشاهدين الكرام بأنه من الآن فصاعدا يمكنهم إذا كان لديهم سؤال أو استفسار في خصوص موضوع حلقات البرنامج بصورة عامة يمكنهم الاتصال على الهواتف التي ستظهر أو أرقام الهواتف التي ظهرت الآن أسفل الشاشة، ومن ثم إن شاء الله طرح ما يودون به. سماحة الشيخ، أنا ودي أن أسأل حضرتك عن جزئية مهمة جدا. العبادات هي العبادات والناس هم الناس، لكن هنالك من يستثقل العبادات وهنالك من تكون محببة لديه. البعض يؤدي الصلاة ويرغب بتأدية الصلاة، لكن يؤديها وهو متثاقل، يحس أن الصلاة ثقيلة، عبادة. شخص آخر على الرغم من التزاماته من مشاغله ينتظر المؤذن متى يؤذن وتجده يهرول. الصيام للشخص الأول نفس ساعات الصيام للشخص الثاني، لكن الأول يتثاقل من عدها، الثاني يحبب هذه الأعمال. هذا التفاوت في تأدية العبادات من ثقل، من حب، من ود، من يعني شعور بالعجز عن تأديتها، كيف ممكن أن نفسره؟ هل هنالك أسباب أوصلت الأول لهذا الإحساس والثاني لهذا الإحساس؟ يعني جميل جدا واقعا، وممكن يعني من خلال هذا الحديث ممكن نضع النقاط على الحروف، واللي نلاحظها نشوفها في مجتمعنا عموما، أن مثل ما تفضلت البعض يعني من تدخل أو يدخل وقت الصلاة كأنما كابوس، يعني مؤسف جدا واقعا. من يعني يجي الشهر الفضيل، أقول البعض هذا وذولا قلة يعني أتصور، أقول من يجي شهر رمضان يعني يصيب فرد شيء أقول من الملل، وكأنهم من أقول التعسف وعدم القبول وعدم التفاعل، ومثل ما تفضلت التثاقل واقعا، وعدم يعني استقباله بكأنه تلك الروح. تلاحظون. والجانب الآخر لا، البعض ممكن واقعا متلهف بدخول هذا الشهر الفضيل، ممكن البعض يتلهف واقعا لأجل أن يدخل في الطاعة ويدخل في عبادة الله ويدخل بالصلاة، ويجي كأنه البعض يتلو القرآن وغير ذلك واقعا من العبادات. هذا إن دل على شيء يدل واقعا عن مسألة الحب والتعلق والعشق الحقيقي اللي حمله الإنسان. بالنتيجة العشق لتلك العبادة، العشق لتلك الطاعة المرتبطة بالله عز وجل ارتباط وثيق، اللي الله أمرني ومن خلالها أنه الإنسان يتكامل. مسألة التثاقل عند البعض
تدلل على أنه ثقافة سوداوية، أنا أعبر هكذا، ثقافة سلبية عند الإنسان. هسه ما يفقه، ممكن هذا بكل شؤون حياته تجده هكذا واقعا. بالنتيجة اللي يصيبه هذا الخمول، الضعف، واقعا عدم الاهتمام، اللامبالاة، أقول ممكن في كل شؤون حياته تجد هذا الإنسان. أنا اليوم مثل ما ذكرت سابقا، اليوم عندي فرد ضيف عزيز، عندي مثلا شخص سألتقي به عزيز مثلا كانه غائب علي سنوات إلى آخره، هذا ما أدري هسه شلون بأي كأنه وجه أقابل هذا، بأي أسلوب، أي طريقة، أي كأنه ملبس، أي زي، تلاحظون أي نقاء. يحتاج أن الإنسان هنا كأنه يميز واقعا أنه أنا كون أجيب بشكل مختلف، بكأنه رائحة مختلفة، بكأنه استقبال مختلف، يعني إلى آخره. هذا كون هاي الثقافة إذا موجودة عند الإنسان أكيد راح تنتقل الثقافة إلى العبادات. نعم. وأنه أنا راح أدخل في طاعة الله، في عبادة الله، في مكان كأنه هكذا محط أنظار السماء. يقول لي بلال، وذكرتها هذه الرواية سابقا، يقول له أرحنا يا بلال، النبي الكريم. أحسنت، بدخول الصلاة. راحة المرء، راحة الإنسان بأن يكون بين يدي الله، الرحمة الإلهية، النظرة الإلهية. حتى البعض قلت لك اللي يستخف بالعبادة، الأئمة صلوات الله عليهم أكدوا، مثل الإمام باقر عليه السلام يقول لا ينال شفاعتنا مستخف بصلاتي. هذا اللي يستخف بالعبادة وإلى آخره، ما مهتم، عنده فرد شيء ثانوي. البعض صلاة فرد شيء ثانوي، صيام فرد شيء ثانوي. البعض هم تشوفه أنه ما أدري يتسابق في مسألة والله ها بعد ثانيتين 3 ثواني عن الأذان، تلاحظ، وكأنما الله خلقنا ناكل ونشرب بس، كأنما خلقنا حتى نشبع بطوننا. تلاحظون ما ينظر البعض لهذه الجنبة. أقول ومسألة الحب لله، أنه أنا يترجم حبي من خلال حبي للعبادة، يترجم حبي، فلسفة هذا الحب الحقيقي لله عز وجل والتعلق بالله والعشق لله عز وجل يترجم من خلال عبادتي، من خلال استقامتي، من خلال تقواي، من خلال التزامي، من خلال أدائي لهذه الفريضة الصيام. أقول أدائي بكل، أقول بما تحمل الكلمة معناه، بأجمل الصور وأبهاها وأنقاها واقعا وأطيبها. هذا يدلل واقعا عن مسألة تعلق حقيقي بالله تبارك وتعالى. البعض تشوفوا أنه بعد عن أذان الفجر ما أدري يمكن كم ثانية، وإذا يأكل ويشرب وكذا ويدخن، هو شنو صار ما أدري، ما أعرف واقعا. هاي الساعات كلها ما كفت للإنسان، يعني شنو يعني الإنسان فقط أكل وكذا؟ وإحنا ما جعلنا الله في غابة. تلاحظون ما أراد أن يحيينا بالحياة النباتية ولا الحياة الحيوانية، أراد يحيينا بالحياة الإنسانية التكاملية الثقافية. تلاحظون حتى المعدة، أقول هسه ما أدري كرسالة، يعني تقسم إلى 3 أقسام كما قسموها الأئمة صلوات الله، ثلث للطعام، ثلث للشراب، ثلث للنفس. مو قضية الإنسان يصل حد التخمة وإلى آخره، يعني بالنتيجة تصيب كثير من الأمراض وإلى آخره. الله جعل فاصل معين للإنسان، هاي وحدة من الحكم الإلهي، فاصل معين للإنسان خلال السنة كلها اللي هو شهر رمضان، لأجل أن يريح بدن الإنسان، جسم الإنسان، عقل الإنسان واقعا، وصحة الإنسان وغير ذلك. أحسنتم. سمعت الشيخ، يعني وأنت تتحدث عن هذا الموضوع تبادر إلى ذهني موضوع مهم جدا عند كثير من الأشخاص نلاحظه. البعض لديه عبادات محببة أكثر من عبادات أخرى. نعم. يعني هو يؤدي العبادات، لكن هو يحب الصلاة أكثر من أي عبادة أخرى. بعض آخر هو يؤدي الصلاة لكن يحب الصيام أكثر من أي عبادة أخرى. البعض يحب مثلا أن يعتمر، أن يحج. جميل. أن يتوجه إلى زيارة مثلا الإمام الحسين وأخيه أبي الفضل العباس، زيارة المعصومين. هذا التفاوت في حب العبادات، ما هي دوافعه الداخلية؟ يعني واقعا مسألة الدافع اللي يكون عند الإنسان، ممكن البعض هكذا أقول هسه طبعا بشكل وآخر كل العبادات لها أسرارها، كل عبادة من العبادات نعم. لها أجرها الخاص ولها أسرارها الخاصة ولها ثوابها الخاص عند الله عز وجل. تلاحظون، فهذا من جانب آخر ممكن بعض الأحيان الشيء يدفع الإنسان عن دراسته وتحليله وتجربته لهذه العبادة وآثار هذه العبادة اللي أغدق من خلالها على الإنسان نفسيته. تلاحظون هسه يشعر بها سواء كانت آثار صحية بدنية عقلية وهكذا. بالنتيجة شنو اللي يشعر به الإنسان؟ طبعا علمونا علماءنا على أنه أي طاعة وأي مستحب
فيه سر خاص، فيه كنوز خاصة. جيد. ولذلك كن نهتم بالجميع. هسه الواجبات خو ما لنا شغل بها، خلاص انه هي واجب مفروغ عنا، شيء ثابت ان هذا واجب علي ان اؤديه، صلاة صيام غيرك. بالنتيجة هذا اقول حتى المستحبات اليوم كمثلا صلاة الليل فرضا واسرارها العظيمة واقعا، اللي هي نور للانسان، نور في حياته، نور في الدنيا، نور في القبر، نور يوم القيامة الى اخره. تلاحظون ممكن انه تشوف لها اسرار خاصة، الصدقة لها اسرار خاصة، صلة الرحم لها أسرار خاصة. هاي بعض الجوانب المستحبة أقول حتى في الإسلام هيك علمونا علمانا. أقول بعض المستحبات ولو مرة تفعلها ربما فيها نجاة الإنسان. ما شاء الله. ربما تكون في تلك العبادة أو بذلك المستحب ربما أن الإنسان يكون في نجاته يوم القيامة، نجاته بهذا العمل. شاء تخطر أحد علمانا يعني هكذا أنه هاي الشيء بالشيء يذكر واقعا. نعم. أحد علماءنا يعني يذكر في إحدى كتبه يقول واحد من الوزراء كذا شيء كأنه توفى مات، وبالنتيجة بعد ما مات هسه يا ترى هكذا الله يريد كأنه يظهر ذلك للبشرية، فيقول أن هذا الإنسان بدأوا يحاسبون به كأنه تكلم خلاص قال لهم عندي صلاة، قالوا له هاي عليها أكس، صيامي هذا عليه أكس، وهكذا أنه عندي هيك أنا متصدق، أنا منطق، أنا منفق، أنا مساعد، أنا أيتام غيره، كل أنه كأنه لم يكن شيء من ما ذكرته لم يقبل مقبول. بعد هذا انهار الإنسان بعد واقعا، ويقولوا لك كل هذا اللي قدمته كذا، يعني واقعا هنا الأمر مخيف. وقدمنا إلى ما عملوا، هيك مضمون الآية إذا تحضرني، من عمل فجعلناه هباء منثورا. الإنسان ايش قد يقول لك أنا عملت سويت، بس أقول فيه شائبة رياء، فيه شائبة عجوب، فيه شائبة كذا وهذا وكذا، تحدثنا عنه في وهذا تحدثنا وأشرنا عنه واقعا. تلاحظون بالنتيجة قال له هذا كله منتهي، يقول إن هذا من على قد انهياره صاحب صوت عالي جدا على أنه لعدوين حب الآل محمد صلوات الله عليه. هذا خو ما يقبل الرياء. جيد. هاي النعمة أقول ما تقبل الرياء. احنا احنا نحب آل محمد صلوات الله في داخلنا، ما به رياء، انت تحبه انا احبه ذاك يحب، كل احنا نحب آل محمد صلوات الله عليه. قالوا له نعم هذا انه عندك اخلاص به. ولذلك الله كأنه ارجعه، يعني قيل هكذا قبل ان يدفن، وبدأ انه المساءلة وياه هكذا، ارجعه الى قيد الحياة، يعني رجع الى الحياة وتكلم بهذا، وعاد الانسان كأنه الى وضعه الحقيقي. فأقول بالنتيجة الواجبات كن نهتم بها، والمستحبات أيضا كن نعتني بها. أكيد هي فرصة أن ننطلق، ودائما ما نكرر هذه الكلمة، انطلاقة جديدة ولا نؤخر. للأسف يعني وأنا كثير مرات أسمعها ربما من باب المزاح، وبعض الأحيان يقولها الأشخاص وهم مقتنعين بهذه الفكرة، والكثير من القناعات تطرح من باب المزاح طبعا، بأنه نؤجل الحج مثلا إلى عمر شوي متأخر، نؤخر العمرة، وبالتالي هذه مشكلة، وهي دعوة وانطلاقة من الآن. سمعت الشيخ أنا كان بودي أن يطول الوقت أكثر حقيقة لطرحي والدخول بتفاصيل كثيرة، لكن وقت حلقة هذا اليوم انتهى. في ختام حلقة اليوم أتقدم لحضرتك سماحة الشيخ حسن السيلاوي الباحث الإسلامي بجزيل الشكر والامتنان لكل ما ذكرت. أعزك الله نور عين أستاذ. حياكم الله. سادتي الكرام، الشكر موصول لكم لحسن الإصغاء والمتابعة. نلتقيكم إن شاء الله في حلقات قابلة، وإلى ذلك الحين هذه تحياتي أنا نزار السدخان، وتحيات كادر العمل. في أمان الله.